عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم، فرحان برشا باش نلقاكم في موعد جديد باش نحكي لكم على كتاب جديد. هو الكتاب مش جديد، قديم وجديد على خاطر في 2018 يرجع بنسخة سبيسيال شوية. خلينا نحكي لكم على الكتاب اللي هو لو كوشمار دو باتيسكاف نتاع خولة حسني اديسيون ارابيسك اللي نحييها بالطبيعة، لكن الكتاب هذا حكيت عليه قبل 2016 خرج، ترجع بيه في 2018 خولة حسني بطريقة جديدة. قول لي انت كيفاش صارت ريديسيون ولا كوف جديده ولا حسنوه ولا عاودت كتبته؟ لا لا لا، هي قالته، هي قراته، هي قالته لنا، هي سمعته لنا. الكتاب المسموع، الكتاب الصوتي، الاوديو بوك، اول اوديو بوك في تونس في العالم العربي فرانكوفوني، خولة حسني ارابيسك. وتحيه كبيره ليكم على ليفور اللي عملتوه. اون بلوس جيست قوي برشا، خاطر فما جمعيه نتاع مواطنين توانسه نحبوهم كيفنا، ذوي احتياجات خصوصيه، ما يراوش، يراو بقلوبهم، يسمعوا، يفهموا، عندهم حاسه قويه برشا نتاع سمع، يحسوا بالسمع. هذاك علاش خولة حسني قالت علاش لا، اللي عنده ذوي احتياجات خصوصيه، ولا اللي عنده زاد حب للاوديو بوك، ولا اللي يحب يسمع كتاب في كرهبه، ولا يسمعوا على شين ستيريو، علاش لا ما نقترحش عليه لو كوشمار دو باتيسكاف في الفيرسيون هذيا، اون فيرسيون اوديو بوك مزيانه على الاخر. البوشيت ما عادش نحكيو على كوفرتور، هي تقريبا بالضبط كيما الكوفرتور نتاع الكتاب، نفس الالوان، نفس البيرسوناج اللي هي سارة. زاد في نفس الوقت نلقاو ارابيسك، نلقاو اي اف ام بارتناريا، ميب وغلادياتورز، نتصور اللي هي بواد دو برودكسيون. دونك ساعات من لونجسترمون عملتهم خولة حسني، دخلت الاستوديو هي وليكيب تكنيك باش تنجم تقرا لكم الكتاب هذايا وتسمحوا لكم بالصوت وتنقل لكم مشاعر واحاسيس وتنقل لكم ديسكريبسيون كامله لي بيرسوناج افيك اون تري بيل ناراسيون. صحيح ليفور قوي على الاخر. انا نحييك ياسر على خاطر سوني با ايفيدون انك تدخل الاستوديو وتسجل سوايع، تقريبا 17 ساعه بروت. تو كنت انا وياها في التليفون خولة وفسرت لي برشا حاجات، قالت لي سوايع بروت خرجنا منهم 8 سوايع في المونتاج. ايفور كبير، بوكو دينيرجي باش تقرا، باش تعطي ليموسيون. بالحق اون افونتور اكستراوردينير. نحب نقول اللي خولة ابخي تو كاتبه، ماهيش سبيسياليست دو لا فوا ولا اكسبيرت دو راديو، دونك دخلت المغامره كبيره على الاخر، وسيغتانمون تحسنت بشوي بشوي. انا في السي دي هذا ما قريتوش الكل، بلوتو ما سمعتوش الكل. علاش؟ على خاطر حاولت نسمع شويه من لي شابيتر، قلت تناخذ الوقت نتاعي، لكن تو باش نعطي ان افونغو. سمعت البرولوج وشابيتر 1، سمعت شابيتر 2 شويه دي باساج، بعد عديت شابيتر 5، بعد عديت لي شابيتر الاخرانيين. الملاحظه العامه انه خولة عملت ايفور كبير برشا، لكن زاد خولة تحسنت برشا من الشابيتر 1 حتى للشابيتر الاخراني، في الديكسيون تاعها، في لي زيموسيون اللي تنقل فيهم، في لو جو دو لا فوا، لو جو داكتور كيلكو بار، على خاطرها ماهيش ممثله محترفه، لكن لازمك تكون زاد ممثل محترف باش تقول كتاب وتنقل لك المشاعر هذيك. انا قلت لها عندي بعض الملاحظات باش نقولهم في الفيديو، قالت لي تفضل بكل رحابه صدر، تنجم تقول اللي تحب. ملاحظاتي: خولة يا ان ايفور افير في لي زوديو بوك الجايين من ناحيه البونكتواسيون، انك كي تقرا كتاب لازمنا نعرفوا وين البوان فيرغول، وين الفيرغول وين البوان. الشوت نتاعك والطلعه نتاعك والطلعه نتاع ليموسيون هذيك في الفوا مهمه على الاخر، وهذا يمكن نجم يتحسن بالتدريب، وبديت تتحسن انت، هذيك الحاجه الباهيه. الحاجه الاخرى اللي يمكن الصاغه نتاعك ماهيش الصاغه نتاعي، نحكي على البيرسوناج برينسيبال نتاع لو كوشمار دو باتيسكاف، هي تحبها برشا الصاغه. علاش؟ قالت لي خولة، قالت لي سي مارون على خاطر هي عندها رؤيه لصاغه اللي هي ماهيش رؤيتي انا، عندها احاسيس مع صاغه ماهيش احاسيس نتاعي. دونك اون فيت عملت قالت تعرف في كومباراتيف توا خولة، تحب تعرف اسكو صاغه هذيك اللي هي لعبت الدور نتاعها وقالت لي ريبليك نتاعها، هل هي صاغه اللي قريتوها انتم واللي حسيتوا بها واللي حطيتوها في الاطار واللي تخيلتوها في الكتاب هذايا؟ يظهر لي الاوديو بوك سي ان تري بون تيست بور سافوار لا سانكرونيزاسيون بين الكاتب واللي بيرسوناج نتاعو والليكتور واللي بيرسوناج نتاعو، رغم انهم نفس لي بيرسوناج ونفس العباد، لكن نراوهم بنظره اخرى ونسمعوهم بطريقه اخرى ونسمعوا اصوات اخرى وعندهم دي زانتوناسيون دو فوا اخرين. نتمنى ان شاء الله القدام انه خولة يمكن تدخل دوتر فوا، هذا سي ان تشالنج. زاد يولي ان جو داكتور بلو ديفلوبي، بلو ديموسيون، يمكن ان اكزيجون شويه في ليموسيون كوتي انتوناسيون اي طون.
ولكن سي بيان بور لو ليكتور زادا ولا لوديتور على خاطر سي ان ليكتور اوديتور يسمع في اوديو بوك انه يتمتع بكل لاكومبانيومون سي كوم لا دونس ان فيت كانك تشطح معاه tu vas à son rythme ساعات تجيبوا الريتم نتاعك من بعد ترجعوا et tu le tiens par هكا une petite ficelle كيما الخيط الصغير نقولوا élastique مرة تجبد مرة تسيب تعيشوا دي ايموسيون هكا حتى في الكرهبة يبدا يتحرك معاها او يبدا ينسجم معاها ويبدا en fait emporté ساعات par l'émotion par la situation. Et c'est ce qui a manqué quelque part dans cet audiobook اللي بالحق نحب نحييك عليه برشا خولة et toute l'équipe arabesque منصف الشابي والبنات سماح والبنات الكل بيان سور اللي في l'équipe على خاطر bravo pour cette initiative اللي باش تحل برشا بيبان et surtout c'est une initiative personnelle un challenge un défi مع عند خولة حسني انه تقرا لكم كتابها بصوتها هي ما عيطتش ان اكسبير دو فوا باش يقرا على خاطر قتلك انا نحب نقرا لكم الكتاب ونقرا لكم لي بيرسوناج نتاعي كيما انا تخيلتهم كيما انا كتبتهم كيما انا حسيتهم c'est un effort extraordinaire c'est beaucoup d'énergie pour dire les choses en langue française surtout et en langue étrangère bravo l'équipe technique pour le montage bravo pour Bayram aussi pour le travail accompli sur le plan artistique ونحب نقول لكم اللي الكتاب هذا اوديو بوك يكون ديسپونيبل ابارتير دو دومان في جناح نتاع ارابيسك اللي تلقاوها في المعرض الوطني للكتاب ولا المعرض التونسي للكتاب اللي فيه دور النشر التونسيه اللي باش تلقاوها في مدينه الثقافه ابارتير من اليوم من 19 حتى شي 28 اكتوبر 2018 براو شجعوا الكتاب التونسي وشجعوا سورتو لي تالون تونيزيان لو كوشمار دو باتيسكاف اول مره اول كتاب اوديو بوك تحيه ليك خولة اي بون كوراج ميرسي بوكو الناس الكل بارتاجيو الفيديو هذا اون ماس وغدوه نلقاكم في فيديو اخرى باش نحكي لكم على المعرض الوطني للكتاب من 19 28 اكتوبر 2018 في مدينه الثقافه. تصبحوا على خير الناس الكل باي باي تشاو تشاو.